بسم الله، اهلا بيكم في فيديو جديد من محب عصافير الكوكتيل. الفيديو ده معاكم احمد عادل، وهنتكلم عن مشكله موت العصافير في الشتاء، وايه هي الاسباب اللي بتخلي العصافير تموت في الشتاء تحديدا اكتر من الصيف، وازاي نتجنب المشكله دي. قبل ما ابدا الفيديو، لو انت اول مره تزورنا في القناه اتمنى تشترك وتضغط سبسكرايب تحت الفيديو. لو حابب يوصلك تنبيه فيديوهاتنا الجديده اتمنى تفعل الجرس. يلا بينا يلا بينا. طيب كده خلونا نبدا نتكلم عن الموضوع بنقط بسيطه عشان ما نتوهش من بعض. مبدئيا، اشمعنى الشتاء اللي العصافير بتموت فيه؟ يعني اشمعنى الناس دايما تلاقي مثلا المبتدئين لما بيجيبوا عصفور دايما يقول لك العصفور مات عندي في الشتاء؟ اشمعنى؟ في ظل ان انت لما تيجي تكلم واحد مربي قديم او واحد محترف شويه في العصافير يقول لك لا، ده احنا بنستنى الشتاء عشان ننتج فيه. بص، هو الشتاء عامه هو موسم الانتاج، فموسم الانتاج ده بيكون ليه بعض المشاكل او بعض الحاجات اللي انت لازم بتاخد بالك منها كمبتدئ. خلونا نبدا. اول حاجه، انت واحد لسه مبتدئ واشتريت عصافير، فركز معايا بالله عليك كده عشان ما نتوهش من بعض. انت واحد لسه مبتدئ واشتريت عصافير، جبت العصفور بتاعك، حدد مكانه قبل ما تجيبه. يعني انت قبل ما تروح تشتري عصفور وتجيبه حدد انت هتحطه فين. في ناس بتكلمني بيقول لي انا والله بدخل العصافير في البلكونه الصبح تاخد شويه شمس، وبالليل بقوم جاي مدخلهم الشقه. تمام. احيانا في ناس بتكلمني يقول لي والله ده انا نسيت العصافير بس في يوم. فاحيانا بقى في الشتاء مثلا في شهر اخر 12 او في واحد في اول واحد يقول لي والله انا نسيت العصافير في البلكونه بالليل ورجعت لقيت الذكر مات. طب ما دوت انت سايب العصافير من غير غطا في الشتاء في البرد، فالعصافير بتموت. فدي حاجه بيكون معروف سببها. لكن الحاجات التانية اللي ما بيكونش معروف سببها، فكره ان انت مثلا تقول لي انا بغطي العصافير بالليل والصبح بدخلهم الشمس. في من اكتر الحركات المؤذيه للعصافير اللي انت ما بتحسش وانت بتعملها ان انت بالليل تقوم جايب بطانيه. في ناس بتعمل كده وانت ما تستغربش. انا والله في ناس، يا عم انا عملت كده اول ما ابتديت اربي. كنت بدفي العصافير بالليل، الكلام ده من 9 سنين. كنت بدفي العصافير بالليل والصبح اول ما بصحى الصبح بدري طبعا كانوا جوه الشقه، بقوم جاي شايل الغطا كان عباره عن ايه؟ بطانيه، بقوم لافف بيها القفص كله واسيب حته قد كده يتنفسوا منها. طبعا القفص بيكون صهد من جوه. اول ما انا الصبح اقوم جاي شايل لهم البطانيه، تقوم جاي العصافير واخده دور برد متين، وانا مستغرب في برد وفي اسهال، ادي دواء العصافير ما بتخفش، وانا بكرر كل يوم. فالموضوع ده انا لاحظته، يعني لحقته في الاخر. حد لفت نظري للموضوع ده فلحقته في الاخر. انما انت بالنسبه لك، في ناس كتير للاسف كلمتني يقول العصافير عندي كذا، اسهال مش راضي يروح، بعد كده العصافير عماله تموت. السبب، ابسط سبب في الشتاء، ان انت فعلا ما حددتش المكان صح وما دفتش عصافيرك صح. دي النقطه الاولى. فانت لازم تحدد مكانهم قبل ما تجيبهم، والمكان يكون ثابت، حيطه زي اللي ورايا دي وتعلق عليها القفص. عايز تعلقه في بلكونه علقه، عايز تعلقه جوه الشقه علقه، علقه في اي مكان يعجبك. اهم حاجه يكون المكان ثابت. وبص يا سيدي، لازم تلف القفص بمشمع. انا مش هتكلم في موضوع المشمع عشان اتكلمت فيه في فيديو وعملته عملي في فيديو. خلي حتى فيديو المشمع يظهر قدامكم ثانيه واحده اهو. هخلي فيديو المشمع يظهر قدامكم في اخر الفيديو ده. شوفوا لو ما بتعرفش، لو مش عارف هتدفع عصافيرك ازاي، شوف الفيديو ده واعمل زيه، ده هيحل لك المشكله. تمام. ده السبب الاول. طيب السبب الثاني ايه اللي بيخلي العصافير تموت في الشتاء؟ بص، الشتاء موسم الانتاج. جميل جميل. دايما النوتي اللي بتكون اول عش ليها، يعني اللي هي لسه بتبتدي في العشوش خالص، لو انت كويس وجبت عصافيرك وحددت مكانهم وحطيتهم في مكان كويس وعملت كل الحاجات دي، جميل. بس انت في مشكله ممكن تغفل عنك، ان انت مش قادر تعرف ان النتايه ديت بعد ما جهزت البيض عندها احتباس بيض. ده بيكون اعراضه ايه؟ تلاقي النتايه فيه انتفاخ في منطقه اسفل البطن، والانتفاخ ده انت لو مسكته ولمسته بيكون ناشف ما بيكونش طري. لو طري ده بيكون، يعني انت لو حطيته زي كيس دهني كده، ده بيكون تلييس. والتلييس ده بيتحل، ليه حل بسهوله. في فيديوهات احنا نزلناها عن التلييس، مش يعني في كام يوم بتحل التلييس. انما لو انت جيت مسكت المكان ده لقيته ناشف، فدي معناها ان هي بيضه. طب والنتايه هتلاقيها خملانه مش قادره، ممكن تلاقيها في ارضيه القفص او في العش مش قادره تتحرك، حتى ما تمسكها هي مسلمه. فبيكون قدامك حل من اتنين، ان انت تقوم جاي تخرج البيضه دي بنفسك، وده بيكون كمبتدئ صعب، او تاخدها لاي حد بيفهم في العصافير، حد قديم، تاخدها للدكتور بيطري يطلعها لك، ولازم بيكون في ساعتها. لان النتايه لو حبس لها بيضه وهي مش عارفه تخرجها، ده للاسف بيخليها لو هي ما عرفتش تنزل بيضه بتموت، او لو انت جيت تخرج البيضه واتكسرت جواها بتموت. فلازم تاخد بالك من النقطه دي. فانت بتمسك العصفور تتاكد لو لقيت نتايه خملانه خالص، تاخدها على طول للدكتور بيطري وهو بيعرف يطلعها. لو انت عايز تطلعها بنفسك وهتعرف، انا هقول لك الطريقه، بس انا ما بنصحكش لو انت يعني ما عملتهاش بنفسك، يعني او ما عملتهاش قدام حد، ما تعملهاش لوحدك. الطريقه هي بتجيب ميه مغليه، وبتجيب مثلا، اعتبر ان ده طبق ميه مغليه، هتجيب النتايه على الارتفاع ده، تخلي البخار يطلع في مكان فتحه البيض بتاعتها، لان البخار بطبيعته بيعمل ارتخاء للعضلات. تمام. هتجيب نقطه زيت زيتون وهتقوم جاي دهن بيها حوالين المكان، كل مكان فتحه البيض ده واللي حواليه كل ده مكان البيضه نفسها، تدهن كل ده زيت زيتون. تمام. واحده واحده تحاول تطلع البيضه بالراحه. زيت الزيتون عشان يعني يزحلق الدنيا شويه، يخليها، عشان لو هو المكان ده ناشف فممكن البيضه تتكسر جواها، فزيت الزيتون بيزحلق جلد العصفوره فالبيضه ما تتكسرش.
بالنسبه للميه بتخلي ارتخاء في العضلات، فالعضلات توسع السنه فتقدر تساعد البيضه ان هي تخرج واحده واحده لحد ما تلاقي البيضه ابتدت تطلع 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 وبعد كده البيضه خرجت. تمام. ودي مشكله دايما بتظهر تقريبا بنسبه 98% او 99% بالنسبه للنوتي اللي هي البكريه، اللي هي اول عش او تاني عش بحد اقصى ليها، لان بعد كده النتايه اصلا بيكون فتحه المجمع بتاعتها وسعت ومكان البيض عندها وسع والدنيا وسعت شويه مكان هي باضت قبل كده، فبيكون الموضوع اسهل. وبرده من المسببات المشكله دي العش مش ثابت، يعني العش نفسه مش ثابت، ولو حاطط مرجحه في القفص الوقفه مش ثابته، الكلام ده كله بيسبب المشكله دي. فاتمنى انك تتجنب المشاكل النقط دي يعني. بعد كده من ضمن اسباب موت العصافير ان انت تجيب، ده سبب، في سبب تاني يعني هنقدر نقول هو ملوش علاقه بالشتاء، ده سبب عام، ان انت لما بتجيب، لو انت عندك مزرعه او مجموعه ما ينفعش ان انت تجيب، يعني انا لو انت جبت مثلا، افترض انت بتشتري الحبوب من شخص مثلا اللي هو اسمه مثلا محمد، لو انت محمد ده بتتعامل معاه حاول ما تغيرش محمد ده، يعني حاول طالما انت اتعودت ان انت بتتعامل مع واحد حاول ما تغيروش، لان انت ممكن تروح تشتري من واحد، ناس كتير بتجيب اكل، ومعظم المزارع الكبيره دلوقتي بقت لما بتجيب اكل بتاكل منه لجوز واحد بس او لفرد واحد بس، قبل ما بتدخله على الباقيين. لو بيغير المزرعه بتاع يعني الاكل بتاعه، لو بيغيره من مكان لمكان بيجرب ياكل جوز واحد بس او فرد واحد بس قبل ما يدخله على المزرعه، لان الناس كانت بتجيب، جت فتره كان الاكل تقريبا، اكل العصافير فيه مشاكل، كان بيجي مسمم تقريبا، حد استورد الطلبيه كانت فيها مشاكل، كانت كميات عصافير ماتت، الكلام ده من حوالي 4 5 سنين، كميات عصافير ماتت مش طبيعيه، كان كل شويه حد يقوم جاي يشتري ويلبس، يقوم جاي بيلاقي مزرعته كلها ماتت، كان في مصايب، في ناس يعني في مشاكل كتير ناس حطت فيها. فانا في الفيديو ده بحط لك الحاجات دي قدام عينيك عشان فعلا ما تقعش في المشكله اللي الناس دي وقعت فيها. تمام. انا الحمد لله ساعتها انا كنت من الناس اللي انا دايما من ساعه ما ابتديت اربي عصافير فانا دايما بجرب، يعني انا دايما قبل ما اكل المزرعه عندي لازم بجرب على جوز يخش ياكل، اتاكد ان الاكل ما فيهوش مشاكل، بعد كده ابدا اكل لجوز منه. وعامه ده يعني انا نادرا ما بغير اصلا اللي بتعامل معاهم في الاكل، يعني انا في ال9 سنين دول ممكن غيرت 3 بس، يعني شخص والتاني والتالت هو اللي انا متابع معاه دلوقتي. فانا بنصحك برضو ان انت تاخد بالك من النقطه دي. بعد كده النقطه الرابعه بالنسبه للعصافير بشكل عام او الكوكتيل تحديدا، اللهم صل على النبي، الخضار في الشتاء بيسبب له اسهال مميت، فاحنا بندي في الشتاء خضار من مره لمرتين بحد اقصى في الاسبوع، لان الخضار في الشتاء بيسبب للكوكتيل اسهال مميت، فعلا بيخليه مميت، فاحنا بندي الخضار مره لمرتين في الاسبوع علشان نتجنب المشكله دي. تمام. طبعا لو انت مربي في بلكونه لازم تاخد بالك كويس جدا ان انت بتبعد عن عصافيرك عن مصدر اللي هي الحاجات الجارحه اللي بتطير، يعني مثلا صقر، نسر، الحاجات ديت على حسب المنطقه اللي انت ساكن فيها، لان الناس اللي ساكنه في مناطق جبليه زي ما انا مثلا، انا ساكن في العبور، فالمنطقه هنا برضو لا حوالينا احيانا بيبقى فيه صقور، احيانا بيبقى فيه صقور طايره، فانت لازم تاخد بالك كويس من الموضوع ده. لو انت مثلا ساكن في مكان حاطط العصافير في مكان ممكن فيران توصل له او حاجه، لازم برضو تاخد بالك من الموضوع ده. ده بيكون ازاي؟ بالنسبه للصقور او الفئران الحاجات دي، ابسط حاجه ان انت تروح للموان، الموان اللي هو بيبيع حاجات البونه والحاجات دي، للناس اللي ما تعرفش مين الموان، هتجيب منه سلك ضيق، قول له عايز سلك ضيق، وتعمل لفه حوالين القفص، لفه للسلك الضيق ده حوالين القفص وتثبتها بسلك رباط كده، مهما حاجه تيجي مش هيعرف يعدي اصلا، يعني مش هيعرف يعدي ضوافره، لان النسر او الصقر او البومه بيصطاد العصفور ازاي، هو بيقوم جاي قافل ايديه كده وبيعديها من بين السلك ويرفرف بجناحه جامد، فالعصافير طبعا بتخاف بتقعد تطير، فهو بيقوم جاي مجرد ما بيقفش في واحد فيهم بيقوم فرمه بايديهم سحبه، فاهمني؟ فانت بتخش تلاقي شويه دم وما بتلاقيش الفرد موجود، فدي برضو دي المشكله اللي بتسبب ده، ودي مشكله دارجه جدا جدا وخد بالك منها علشان ما تقعش فيها. تقريبا كده انا لميت لكم بمعظم الحاجات اللي ممكن تسبب موت العصافير في الشتاء. طبعا يعني نقط التوعويه، يعني في نقط توعويه لازم تبقى عارفها، لازم انت بتدي توم بالليمون مره في الشهر عشان دوت بيحصن العصافير من البرد وبينظف معدتهم، يعني بص بيعقم الجسم، توم بالليمون مره في الشهر. لازم، اللهم صل على النبي، كنت عايز اقول حاجه تانية، لازم بعد ما تدي التوم بالليمون مره في الشهر لازم برضو بتاخد بالك كويس جدا من التغذيه بتاعتهم، لازم ما تفتحش زي ما قلنا في الخضار وما تفتحش في الذره، لان الذره بتسمن العصفور، هي بتملى له هو رفيع بس ما تفتحش فيها جامد عشان ما تسمنوش، لان في ناس كل يوم بتحط العصفور ذره، فخد بالك من النقطه دي، لان النتايه لو ليست مش هتنتج، فهتتعب تاني انت عشان تخليها تنتج. فدي تقريبا كده، يعني ده كده كان ملخص الكلام اللي انا عايز اقوله لك. فيديو اللي زي ما قلت لك المشمع هتلاقيه بيظهر في اخر الفيديو قدامك دلوقتي، وفيديو ايه تاني بس تقريبا، وفيديو التغذيه برضو هخليه يظهر قدامك عشان انت لو مش عارف تغذي العصافير ازاي في الشتاء. اتمنى لو انت يعني مش مشترك في القناه تشترك وتضغط سبسكرايب تحت الفيديو، لو حابب يوصلك تنبيه فيديوهاتنا الجديده ومسابقاتنا اتمنى انك تفعل الجرس،
وفي مسابقة شغالة دلوقتي من يوم 1، ابتدت المسابقة من يوم 1/12/2019 لحد يوم 10/12/2019. هدية المسابقة دي جوز كوكتيل لاتيني. الفيديو بتاع المسابقة هتلاقيه موجود على القناة، لو انت مشوفتش الفيديو روح شوفه بسرعة واشترك. شروط المسابقة سهلة جدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.